إلهي بمصيبة العباس يا رب اخلص عملنا يا الله يا الله. هذا النص هذا النص. يا أهلي الصارف صار ما تدلوني، يا أهلي الصارف صار ما تدلوني، وين حارس خيمتي أنا زينب.
من عقب ذاك الخدر اليوم مسبية بولية العيد و يا اهلي بهذا الحال لو تشوفوني يا اهلي بهذا الحال لو تشوفوني بالحرم متحيرة ونار قلبي موجرة ودمع عيني فجاه يا أهلي يا أهلي ما تدل بارك الله بيك يا أهل الصار الصار ما وين حارس وين اللي يطفي النار من وطن جدي طلعت وكنت مرتاحة وخاطري مسرور من وطن جدي طلعت وكنت مرتاحة وخاطيري مسرور وكافي لخدور الحرم اميزه مصباحة عالخدر وينو راح كافي العزتي وراحت الراحة والقلب مجموع راحة وسباع الكون واللي ينطروني راحة وسباع الكون انويلين يطروني والعيون مساهرة والظلوع مكسر واصبحت وحش الدار واصبحت وحش الدار رمات ده يا أهلي يا أهلي الصار الصار رمات دل يا أهلي الصار الصار رمات دل وين حارس
شماتي ولا نيل زاجر رأنتي خيبيكم وانا بي نجلة وحالتي عيال حسين انبتشت عيوني لا تهدي ولا تيجن وتصرخ بصوت الحزن يلتحمون الجار ما تدلوني يا هل يا هل صار أرمات ده وين حارس خير يحكي مشمي وين وين اللي طفه شماتي ولا نزاجر رأنتي خي بيكم وانا بي نجلة وحالتي عيال حسين انبتشت عيوني لا تهدي ولا تيجن وتصرخ بصوت الحزن بالمصيبة صوابت اتول مصيبة نار جرت بضلوعي بالمصيبة صوابت والمصيبة نار أرسيرت بضلوعي من خويتي حرام من الدهر أروي الدهر غدار أروي نديه شنوعي وضيقت لوعات كربلة وشاهدت أخطار وكتت دموعي شاهدت طفل حسين وبيه فجعوني يا عملت كربلة هاي نبلت حرملة بالديل للآثار ما تد يا هلي يا هلي يا هلي صارص أرماتي وشاهدت
تشيب للحسن انا من دلمة نحرة صاير خلاب شاهدت شيب للحسن انا من دلمة نحرة صاير خلاب كنت في الدهر حمل لا اذين اتية ليس لهم من قرين يا رتا اسمعني يا غاتي الهي بغربة الحسين تقبل منا.